او دغه چې وایي چې د ټول قسم شي چې بیا په شکل په شکل تاسو کې بس کې لا وایي لا اله الا الله په پټي زبان دي كده خدك اوري په پټي زبان دي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا أشهد أن محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله آمنت بالله آمنت بالله وملائكته وملائكته وكتبه وكتبه ورسله ورسله واليوم الآخر واليوم الآخر والقدر خيره والقدر خيره وشره وشره من الله تعالى من الله تعالى والبعث بعد الموت بعد الموت آمنت بالله آمنت بالله كما هو كما هو بأسمائه بأسمائه وصفاته وصفاته وقبلت وقبلت جميع جميع أحكامه أحكامه إقرار باللسان إقرار إقرار باللسان باللسان وتصديق وتصديق بالقلب بالقلب. تكشف مبارك طول مبارك خير انا يوسف يوسف صاحب ترى يوسف فورا صاحب راتم كده تدا باندې اه